سورة البقرة مدنية وآياتها 86 و200 ولا 87 و200 يعني كمو في اللدو تنشغدو آيني توني ولا كمو في اللدو تنشغدو آيني نيري يعني سورة البقرة نكينا يعني كمو في اللدو تنشغدو آيني توني ولا كمو في اللدو تنشغدو آيني نيري يعني وهي أول سورة نزلت في المدينة شورا فنا بين ينقى مدينة كلمة كشورا فنا ينقى الله فارن كما مدينة يا كشورا فيها 1000 أمر وجون نيامر انديانو خونا سورة البقرة وجون نيامر انديانو خونا و1000 نهي وجون كبان انديانو خونا و1000 حكم وجون كيتيانو خونا و1000 خبر وجون خبار يا أنا خونا سورة البقرة وجون نيامر انديانو خونا وجون كبان انديانو خونا وجون كيتيانو خونا وجون خبار يا أنا خونا عبد الله بن عمر بن الخطاب هذا سينو سجيانيا هذا كيشورا باني خرام سينو سجي هذا كيشورا باني كما خرام سينو سجي نا خرا نا تانغا نا كيتونتو نا سريانينتو نيسو سيغندي كي مخونا سينو سجي سورة البقرة باني خرام نا كان او كون كاتي وانا خرا كرما وندا كرما ناتل اسبانيا ناتل غامبي ناتل نابور مورغا تواقو جيري فوفا نخرا فنا أليس كذلك؟ بلى نعم سورة البقرة آيني كمو في التنشغلو آيني تومي ولا كمو في التنشغلو آيني ناري كلمة بيني كانوا هنا وجون تومي كمو في التنبيلو كلمة باني وجون تومي كمو في التنبيلو كلمة باني أعرف مجمع يعني تنبيلو وجون كرجي أدو كمو كرجي حرفه تمثيل الوجود كرجي أدو كمو كرجي حركة شوف البقرة أعرف من قلنا كينيا تمثيل الوجود كرجي أدو كمو كرجي حركة أكل من ينقلنا وجود تومي كمو في التمثيل دو باني أعين ينقلنا كمو في التمثيل دو تومو ولا كمو في التمثيل دو نيرو نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله أعلم الله نتوانا تيجي شورا نيمي فسرنا ناديو تيجي شورا نيمي من الحروف المقطعة أنا قل حرف كتن توبي إذا تنتلدو شورو كدي من تنتلدو شورو كدي حروف المقطعة حرف إيجا تنجن حرف تنتلدو نعطوا إن حروف المقطعة إن تنتلدو شورو كدي يمنا قرآن نقوم تنجي كنا مانكي شورا باني تندر نفس حكيم له سر قاطع حرف تنتلدو نعطوا حروف المقطعة نشوف المكينة منها الرباعية نغطو غانكين ألف لام ميم صاد نغطو أدو ألف لام ميم را نغطو يعني كربو غانكين قايين خماسيان قايين خماسيان نكان ها ميم عين سين قاف كاها يا عين صاد يعني خماسية ثلاثية نغي ألف لام ميم كشورا يمين بايكين يدوبان ثلاثية ألف لام ميم ألف لام را كني ثلاثية ما كني في ثنائية نغي تا ها يا سي كوني ثنائية يعني أحد نغي الأحد كم نون قاف صاد كن أحد نيا ما كنا في نعم كن أحد نيا نعم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك الكتاب بمعنى هذا الكتاب لا ريب أنه من رب العالمين كتابه كده الله فارنغا خرنغا حكم يا
sikka sunte yi nanti ke kitabe kundu agiri tege foni kamanya no kwa fihi hudan kande ngano kunna lil muttaqin allan kannano danga yere mo ana kanyani rako la ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ولا ذلك الكتاب لا ريب فيه نتيجة نقول كبر نتي هدى للمتقين معانقة مجرد معانقة مريتو يعني فيه لا ريب فيه نخلي تنبون لا ريب فيه الناس يقولون كبر نتي هدى للمتقين ولا نتي لا ريب فيه لا ريب الناس يقولون نتي هدى للمتقين يعني معانقة ذلك الكتاب بمن هذا الكتاب لا ريب فيه سكة سنتك كتابيا كتابك بالله فرنغ أخرنا شرون كما يا سكة سنتي أنه من رب العالمين ننتظر تلفوني كما يبغى هدى كتابني كندان دانا نيجي للمتقين الله كنا ندعنا فاي الله كنا نونا آية نكتياني كندا نقول آية فنان فاي نكتيا فيه لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب من هم المتقون المتقون من هم الذين يؤمنون بالغيب كوبني غاتوني كي فو مني غانكينا فو مغنكي غما ورفنا الله غيب الله غيب يكون الله وري مؤمن يتوندي كي الله يتوندي كلا اسكي الله وري ها إما الله وري يعني كلم بالله وندي نانتيو غنا كرا او وندينا غيب نما غيب نيافي أريا وغدا وري فينا با وما وري مؤمن يتوندي تي يتوندي تي يعني الجنة أجيني ما غيب نما غيب في odo wari moma wari fina mumini woto ngonde mum to ngondi tay jahannaba di yang ngan khate khaybu nyama ma ghaibu fe odo wari afina donc al muttaqina hum alladhina yu'minuna bil ghaib yani muttaquna nina yani yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata mumini yemu be nya khadi ga sallen ci dindi ki mo xonna na sallen ci nawriyani na sallen tuumandi quoi nan tuume sallen kamma watten tan kamana fofon tan kamana manyo na kinya ko ngurba no greya yani mu'minin no quoi na sallen tuumandi na sigindi na kini ya katinga na sujudi yun timandi timoko na wulko mun timandi timoko na kharanyen timandi timoko ma tumani na kikafini kenku yana kwani Allah kanano alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wa yunfiquna mimma razaqnahum in fandi ni di fumbe o gadi ya shekhi o gadi an taka kebi na fandi bakay in fandi bakay manne annan koren nafaka Allah gada arjige be kina an koren nafaka teya maka kitran kutaku maka kutu ngana ku keni shada jakkan ngayenga yankana ko kende ke nan nafakan di an kore nga da wutu e dina jakka mbaga nabre nga da xaw makina naam wa mimma razaqnahum yunfiqun naam والذين يؤمنون بما كان آية من دي فنلندي نعم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون والذين المتقون هم الذين يؤمنون بما أنزل إليك المتقون هم الذين يؤمنون بما أنزل إليك يمو يعني الله كان نكوب نيغاتوني تفومبي ان كاتانكي محمد اغني القران الكريم يوتو وندي نتا نانتا غرانكي الله بان وما يتوني تفون كاي كدي
أنجل كان من قبلك اللي كان من التوراة والإنجيل والزبور يطوني تكوشوا ننتوجي كوشوني من الكتب السماوية كوشوني كتاب غير كمونيا نانيا كاتا النبي من ما كان يافي دونك موني نتوني تكوشيا يتوني القرآن يتوني كتاب بيني كان القرآن ريان كانيا من التوراة والإنجيل والزبور وبالآخرة هم يوقنون وهم يوقنون يتونيها بالآخرة كلاه رفضون لين خي يتوني تكين خيا يعني بالبعث والقيامة والجنة والنار والحساب والميزان يتوني تكوشوا يعني كواني المتقون من منيكي أي من مني شكرني نعم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك عند كم أن كتسردون كون ورده على هدى من ربهم كواني كندي كلين كمايا كندي كلين كبابري الله بانيا الإسلام التوحيد الإيمان أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون كواني تقدر كتانونا مؤمنين كبارين مؤمنين مغان كتونا خين كيريا ساسو فاداري كافر نينكا مغان كتونا مؤمنين مغان كتونا أين من نمي نغاتو كافر نين مغان كتونا أين في الليتة وفاير كافر نين خلنا أدنجي مؤمنين خلنا نعم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون نعم إن الذين كفروا شربني كفروا مرمني ننتظر تمون شطور نعمل تنا غارم بانغاندي كياني الكفر كفر عمرني كيا يعني كمثل غيث عذب الكفار نباته يري الكفار أولا الشخان نتوني يرى الكفار شخان نمني أنا كمني جادي أنا شغولي لي أنا شطري ما كنا donc kafir qawlinya nantanga tungun cuturni nantanga gare mbangandi channel kufu na tungun cuturni yani innal ladina kafaru shuraben ga kafraguti allah nan kafraguti allah kitabe alquran alkarim nan kafraguti allah fare muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa'un alaihim ay nabi nimbe kafir ni buwa shumba ni ma gayimene anzarta mandi gongo ba am lam tunjirhum mammi gongo la yu'minuna kente cikiga tumundi kafir kenke ando gonga amma gongo kente cikiga tumundi kafra kun tagandin tonno maka takandu nagatia anwa'ul kufri arba'atu kufr inkar ka kufri abu jahl ada tomun nakariya abara tomun kongo abara tongoni ki tongunga anta tongum mulla kufr inkar abu jahl ka kufri abi jahl وكفر جهود ننقوه بكتونا أقول لنا دفعي نتكلم تقول من ننقوه بكي ننكر ننبر ككفر فرعون التي فرعون فاتنا وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم وجحدوا بها يعني موسى دو كوافيني بيني غير كتا فرعون لا يدي نكريا خا يمكن يكون دنكنا كنت نتي نانتي موسى دو كوبني غري هذا مرنا رانتي دا غاي بينا لا انا كوا كن كفر ككفر فرعون هذا كفر انات خلان كتا هون كافرون خلان كتا اني ميتو كي تونيان غارسه تونيان الله كندو كو انتي تونيان ني امبرا غولين دا كنا انات كنا فله يعني كفر ابو طالب كافره أبو طالب ميتو بيت نانتي إلى النكي أما لا يخوني كيرن نكي كندو دي أغاني محمد أغا فوفو كونغا شوتو أكيد لكي غاني تونغون خانا هذا كنت لا خير نانتي محمد تونغون يكام
أشكون تيان كاينا تيما متونيا كما خبرا قول لنا برني كان كفر عناد خلان قطاعون كافراغون نغتني من كفر النفاق منافقون كافراغون ككفر عبد الله بن أبي بن سلول كفر النفاق عبد الله بن أبي بن سلول أوتني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أو سلني أو هيجني أو شومني أو جكم بغنيني قا أنا كقول دبر لخفات هربان أنت سلم منه كني النفاق كفر أو تغمتني وتغمي مغتيا كفر إنكار كفر جهود كفر إناد كفر النفاق نعم إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون آية بان ينفع داني آية مسلمي كافر ينقلم سنبان يقول قلم مغبو كافر ينقلم مغبو مؤمن ينقلم مغبو كوني قلم غبني منافقين آية تميلو سيكو ولا آية تميلو سلو نعم وينيا نعم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله الله بيخن دي نافل كن بيخن نارا كنت الله بيخن دي على قلوبهم يشندم كما يعني الله دي شندم كو بيخيا كوا وعلى سمعهم الله دي تورون كا بيخيا دي تورون كا سوكيا الله دي شندم بيخي أنا تونون كلين كويا أنا كندين كلين كويا إيران تفهموني إيران تروني شندم نخونا با الله دي شندم بيخيا وعلى سمعهم الله دي تورون كا سوكيا أنا تونون دي أمين كوني دعنا أنا كندين دي أمين كوني دعنا إيران تمكوا با هو تروكو بيخين توني شوكين تونين وعلى أبصارهم غشاوة هذا خفار النار ياهم كما غشاوة خفار غشاوة خفار يعني يا أخي فاي يعني شلنا نعنا خفار لا كما تا أنت فوالا سندمين باي فنوغنا أجمع شوتيشو أنا فوالا ترون ما شوتيشو أنا فمكوا كأنا دكتورون دو سندمين كلنا خاتما هذا يا أخي كلنا غشاوة خفار bawo yahe ana sella nya angara fonku faka mabare ta anta afu wala ka sondo min pay ma fonno ko nya ma gigi men noko ni an fu wala aga ma beexi shu an fu wala pero ka fay ki aga ma shutti shu an fu mu quoi ya allah ti khatama allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa ma wa ghishawatun ala absarihim ma kenya fe na walahum azabu alhaman kota yangan kate ni danna azimu yangan kate ke be qorengani aya gani jahannaba yangan kate na mu'minini ayni nagati kafirni ayni filli munafiqni ayni tamido sikko wala ayni tamido nagato na ko fadarni munafiqni khibarin keta kenga be nyani koy nam ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين آية باني ما كنا ومن يمي يقول من الناس جل شرم مانا يمي يقول شرم نخونا يقول كن يمي آمنا بالله وتمني تلايا وباليوم الآخر وتمشي قوتا لغرنا أجن المنافقين كعبد الله بن أبي بن سلول منافقين كل شيء آمنا بالله وباليوم الآخر الله دي غاراندي الله دي ديمانتيو الله دا رب نيو أتي وما هم بمؤمنين مؤمنين فتقول إدغاري مؤمنين فتيا وما هم بمؤمنين نعم يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون كم منافقين كندو في اللندن فاجي ما آية في اللندن فاجي نعم
منافقين كندو يخادعون الله يلا جنبنا والذين آمنوا يا مؤمنين جنبنا كوبني كتونغ دي تلاي نانتونغ تي الله كتابه نانكون تونغ تي الله فار يقول لنا جنبنا التي وما يخدعون إلا أنفسهم وما خلقتنا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشكرون إن ده شريشو جنبنا ني مباني جنبنا خين تطواه إن ده تنانتي ني جنبنا كم بره منافق أو قطعان إنتنو مغمانة فيلو اعتقادي وعملي اعتقادي فين بتفون كنغان شندو منو كنيا برين أما عملي إشو منا قا عملي ينفسو اعتقادي عملي نكنا آية المنافق ثلاث إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا أؤتمن خان نغتم بأتي وإذا خاصم فجر كياني عملي أما اعتقادي كن شندو من قلنا كن يمرسوا منافق هو قال شندو من نقو أما عملي كني الله فرندا عملي ولا تقوم من شن كم هذا ما أنا كنت أقوم من شن لقد تجيبان نبغى كذا سرعة أخان منافقين هذا إذا حدث كذا أنجن أنا شرو مثلا مدينة أنا قارون يكون أنا شرو نشوف ميتا نفسي أنا وإذا وعد أخلفه أبن الله يجمع أنا من أنتي كده برني خفون ما أنت ده برني أنا نفوق خليفة أنا ندرا يدين كلنا يفكر أو جماعة ساساد يوخالا شو مدينة ساساد وإذا أوتمنا خانا أنا ندول جماعة وأنا نفوقني أنا جنبا نغتندني وإذا خاتما فجرا أنا نجد أنا نتكلم أن كان جبري فني هي أني ما لمن تيجي ولا أي تجيب لي رقم كرشان شيء كان نجبر أنت نعرف كان وإذا خاتما فجرا أنا نقول كوغا ترشوا منافق إن هذا شو كنا كده سريبيا منافق خالص باني كنا كده منافق نعم يعني منافق أنت كان يمكن كفريا اعتقادي وعملي نعم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون كلمة من دي شكاً في قلوبهم مرض وكان يعني المنافق هو كان يعني شنو منه شك والرياء والنفاق شكا دو كويتاه نافق وكان يعني شنو منه نعم فزادهم الله مرضا الله يجدي وقتها يعني رجسا إلى رجسهم الله يجدي مخي كفي مخي فنانا الله يجدي شوبة كفي شوبة فنانا الله يجدي شكا إلى شكهم الله يجدي نفاقا إلى نفاقهم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم yang ngangkat yang ini ngalahnya mangkota momen dan agak yang ngangkat ya agak ni jam nabi le bima kanu yaksibun bisabab bima kanu yaksibun igani dunia gani garen ko na garen ko nanti kapal le mangalaya yakin Allah maha remme Allah maha idi gare ko mi ma gare ko aw karanga yaksibun aw karanga yukazzibun ta'diyatu na mi mun garandi na khifarun garandi na muminin garandi wala yakzibun na garanti fallaya nanti yakin Allah maha remme Allah maha kapalle man Allah maha bima kanu yakzibun wala hum azabun alim bisababi ma kanu yakzibun aw bisababi ma kanu yukazzibuna al-anbiya war-rusula wal-mu'minina was-salihin yukazzibunahum ni garandi ko وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون أي من نجيني كه؟ نعم. وإذا قيل لهم آت المنافقين كلنا لا تفسدوا في الأرض كما قبلون دين ينخنا
بالمعصية والكفر والنفاق والشرك كما أقول لي نحن ناتو دا الله كتير أنا ينبرون الدنيا كفره أنا ينبرون الدنيا منافقه أنا ينبرون الدنيا مشركه أنا ينبرون الدنيا أنا تلا لا تفسدوا في الأرض كما أقول لي نحن بالمعصية تي الله كتير والكفر دو كفره والنفاق دو منافقه والشرك دو مشركه ناتو تكوني فساد للأرض المعصية الكفر النفاق الشرك فساد في الأرض لا تفسدوا في الأرض أنا كيكون إذا قالوا إناتي إنما نحن مسلمون كبدي بولون دينانو يكوني سيرون دينانو نيايا اسكي سيرون دينانو نيايا سيرون دينانو فتيا كوني نينا نيمبرون ديا لا تقولي من نيني سيرون ديني طاعة الله وعبادته كان نيني سيرون دينيا أما معصية الله والكفر به كان فساد في الأرض نعم قالوا إنما نحن مصلحون نعم ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون ألا نمتمني أتي ألا أماني من القرآن نخونا تنكرجدو في الله تنكرجدو في الله ألا تنكرجدو في الله نعم ألا نمتمني إنهم هم المفسدون عندكم منافقين وريان بنون دندان ونين نخونا ولكن قال لا يشعرون إن تتوى لا يشعرون ولكن لا يشعرون يعني الشعور لا يشعرون إن تتوى لا يعلمون إن تتوى لا يعرفون إن تتوى ما كان يفعل الشعور تواخون يعني نتواخو بيجن هذا مرة نسيت أن يفعل يعني الشعور أما الإرفان كنا ياخن يعني ولا أنت أيوبا فايك تقول يعني الإرفان معرفة الإرفان أما العلم كنا في القلب كنا شلون من كلنا يعني الشعور يكون باللمس يعني الشعور لا يشعرون نعم أما لا يعلمون ويلي كانوا لا يعلمون كن على علم التواخو شلون من يخليني كنا العلم نور في القلب نعم ما كنا فيه نعم فإن الإيمان نور الله ونور الله لا يؤتى لعاصي تواخونا الله نورنا الله أنت نوركني الله كتانا الله أنت نوركني الله كتانا نعم الشعور يعني للجسد لللمس من دي كنا الشعور لا يشعرون أما الإرفان للعلم يا أخي فأيوة فايتاوني يعني كان الإرفان أخوري نتواخونا ما كنا العلم أخوري ما نتواخونا يا أخي انت معنا دي العلم كني شلون ما قالنا إني الله بنور بيرنا شلون ما نعم فهم لا يشعرون نعم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا قيل لهم أنت منافقين كودانا آمنوا خطوندي كما آمن الناس كم يشورون تقولون ما هذا نفارين شايبين خطوندي كوي فارين شايبين قطوندي مغبى يعني كالصحابة كوي شايبين قطوندي مغبى قالوا نتي أنؤمن كما آمن السفهاء شايبين خوي محمد الكفال مخوي وكو أنا تقولون خوي قطوندي مغبى يقالوا فارين شايبين كخوي يعني ها الله دي جابيو التي على نامتوني إنهم هم الشفاء يكون يعني خوي منافقين يكون خوي فارن شايبين يقول خوي لا ولكن لا يعلمون خير تتوى لا يعلمون العلم في القلب والإرفان بالعين والشعور باللمس بالجسد نعم ولكن لا يعلمون نعم نعم تموني يعني نعم
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون وإذا لقوا الذين آمنوا منافقون مؤمنين نغمو كلنا قالوا ناتي مؤمنين آمنا وخاتون دي خوي خمغنا ولا خاني باني مني nto da kafite le chali mishiri bania nto da kafite le jadu ngodomeya nti woda kafite le hiji domeya nti woda kafite jakamba ni domeya nto woda kafite ni domeya kemire amanna wajala kullajina amanu qalu amanna وخطوني جينا وخلطوا من المغبين من ويجخلوا إلى الشياطين أما أنا إدي من كنا ينغرا إدي من كنا خير إلى أولاني ويجخلوا مع شياطينهم إلى شياطين بمعنى مع شياطينهم إدي من كنا شياطين يمن كبرو شيطانني إدي من كبرو كنا خير إدي كنا فشل إدي كنا ينغرا قالوا إنا معكم نت كتو كنت كفينا حكم يا وكذا خاني باني من إنما نحن مستهزئون كتو كنت شوي مؤمنين كيا وشوي يامن وشوي يا وطول دعوة كيا وشانغنا كيا أجن فارن شايبن مؤمنين وشوي يامن وطول دعوة كيا من وشانغنا كيا من كنا في وكيو إنما معكم وكفينا حكم يا من نانت الشيطان شياطين الشيطان كل بعيد من الخير قريب من الشر يفسد ولا يصلح من إنس وجان هذا هو الشيطان شيطان أورياني لا توقع الشيطان أورياني كل بعيد من الخير شريشو عنده خير من الله من أنتونيان شيطان كل بعيد من الخير قريب إلى الشر عنده بنيان يتين جنين شيطاني أنا يفسد ولا يصلح أمبرون دين بانان كنت تسيرون دين أنت الشيطان من إنس وجان أنا آدم رمنا كنا جننا نيابا شرب كل من كيا ينتقون يعني شيطان شياطين الإنس والجن نعم ويدخلوا إلى الشياطين قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون نعم الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون الله يستهزئ بهم ما لا خذ تولين تاغوتيا من ما لا قدي تغا يتولين تاغوتيا الله كنت تولين تاغوتي كوميده نانا نتولين تاغوتي الله نان تولين تاغوتي مؤمنين الله ين تولين تاغو نتو نانتو الله اني تولين تاغوان تغوني منا كفاشلاتي يعني ido mumini ngana menyi ka fasilati ya munafiqini bai khani shallinya makenya Allah na noron kini mumini nga ana noron kini munafiqini ishunaro ka fasilati no igana kinye ka fasilati na ganenga me munafiqini noron na kara mumini ko di noron na dangi inati mu'mina unzuruna naqtabishu min nurikum aywa kila rji'u wara'akum faltamisu nura mumini nati kunto onoro kina ka ka noro la gandini gillay khayla ka fala kan noro tanam fadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu وجاهل من قبله الأشعار على الله نتبع خوركة مؤمنين لو منافقين نخنا مؤمنين بانغ نيمان منونا منافقين بانغ يانا كتيبا الله دي يتولين تاعون تجيا مامي يتولين تاعون تجيا الله جند يتولين تاعون تجيا يعني تغني يتولين تاعون الله يستهزئ بهم يعني الله نتغني يتولين تاعون يا نعم ويمدهم الله يجيدني في طغيانهم يفسخ يندو يادان تاخون نكون دي سانكون تاخون نكونغا يامهون إجيران تونغني يامهون يترددون يتحيرون إجيران نعم أولئك الذين اشتروا
الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. الله يستهزئ بهم كل سبيلنا. نعم. أولئك الذين عندكم منافقين وردي عندكم مقام كتب بلدون كوني وردي اشتروا الدلالة بالهدى كواندا سانكون تاغل لغنا كواندا كاندي لغنا فراق سانكون تاغل اشتروا الدلالة بالهدى بينغا كيدي بينغا كيدي كينيا نيما إذا بغدوما بينغا تكيدي كيمو كاني بينغا تكيدي الدلالة بيننا كانا الهدى donc huda ya huda kande kenya ni maha ili kan bawdu maha da manawtu ad-dalala ulaika alladhi istaraw dalalata bil huda ida kande laga na frahu sankunta ko ida sankunta ko bawdu maha ida kande laga ida kenmutu ida kasra ko frahu limanan ka ko na kenya fe ida kande frahu sankunta ko يعني إذا كان ما إذا كان بقول ما قد يسمون تأخذ اشتروا جلالة بالهدى. نعم. فما ربحت تجارتهم. إذا جابون دي خامس تنوكي لكي جابون دي كي. ناسان كنت أقوم تنا كان دي بقول ما إيش كده تنوكي ده. ثم تنوكي ده يبرديو. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. جران كمنو هذا. ما كان هذا. نقول شكرا إن الأهد كان مسؤولا. نعم. فما ربحت تجارتهم يخاكم جابون لما يمتنوا كده جابون لما كده وما كانوا مهتدين يخاكم من يشرك كندان تويكي أنا من يشرك كندان تيانيا مانه سانكونكي الله غنى تانغا سانكونتا الله غنى تانغا. نعم. صدق الله العظيم.